السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه شهادة حق أقولها أمام الجميع وأوجهها لكل من له حقوق مالية عند السيد محمد مشعل المالك السابق للسفينة كابتن آدم واحد. إن محمد مشعل ما زال له مبلغ متبقي عندي من ثمن السفينة والبضاعة، وأنا ملتزم بدفعه له فور استعادة السفينة والبضاعة بإذن الله. والرجل محمد مشعل بالفعل يريد أن يسدد حقوق الناس، لكن الظروف التي مر بها واتفاقية البيع بيني وبينه لم تمكنه من الوفاء بوعوده. وأنا أشهد أمام الله وأمام الجميع أن محمد مشعل لم يقصر ولم يكن سببا في أي ضرر، بل كان ضحية مثلنا جميعا. وأنا الآن أسعى بكل الطرق القانونية لاستعادة السفينة كابتن آدم واحد وحمولتها 7228 طن من الحديد من أيدي من لا يخافون الله والذين مارسوا علينا الظلم والقرصنة. وإن شاء الله سأجد العدالة في حكومة اليمن، وسأستعيد سفينتي وبضاعتي، وسأدفع للمالك السابق كل مستحقاته المتبقية، وهو أيضا يريد أن يدفع لكل صاحب حق. أرجو من الجميع أن يتفهموا ظروفه القاهرة، فالذي حدث في جيبوتي كان فرصة قرصنة مقنعة تمارسها سلطات الميناء باسم القانون، والذي تسبب بمضاعفة الخسائر على الجميع هو عجرفة وتكبر وتجبر وغرور محمد ناصر البليهي مالك البضاعة السابق، الذي لم يتعاون مع المالك السابق ولم يشارك في الخسائر التي يلزمه بها قانون النقل البحري، وأيضا لم يدفع أجور النقل بالكامل، وأيضا لم يدفع غرامات التأخير التي ترتبت عليه بسبب عدم التزامه بدفع أجور النقل. أنا الذي أقوله هو كلام قانون التجارة البحرية، ويفهمه ويعرفه كل من يعمل أو ينقل بضائع في السفن.